افضل بصل للتتبيل هو الابيض الحار ما الطبخ. اذا عندنا ناعم، الناعم نفسه نسويه، نقطع الراس الفوق ومن جوا شوي نقطع. نقدر ما نشرح الناعم، نشيل بس الفوق، القشر الفوق مالته، ونقدر نغسله وبعدين نخليه بالخل. هاي تتبيله. حسب الخل يطلع اللون مالته، يعني خلنا احمر يطلع احمر، ابيض يبقى ابيض، اصفر يصير اصفر. البصل الخشن مالته ناخذ الفوق نستفاد منه، يعني انتظروا الفيديو بعد هذا حنزل محشي البصل، لان سويت بصل كبار، اخذت الفوق مالته القشر 3 طبقات 4، طلعت اللبه سويتها متبل. okay، نشيل هاي، تشوفون هذا انا دا اشيل الفوق على مود ينفتح عندنا بسهولة. شلون من تسوون الدولمه؟ دا اخذ اللبه اسويها متبل. اللبه.